Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez très bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo avec une nouvelle leçon. Alors la leçon d'aujourd'hui c'est la lecture dont l'objectif est d'identifier la visée des articles à partir des titres. Alors الحصة ديال اليوم غادي تكون حصة ديال الليكتور والهدف منها هو نفهموا المحتوى والهدف من المقالات انطلاقا من العناوين ديالها. الوغ كيف ما كتشوفوا هنا فهاد لو سيبور او المحتوى هو عبارة على لا ان دان جورنال سكولير او الصفحة الاولى من الجريدة المدرسية. ودابا غادي ننتقلوا للاسئلة ديال الفهم باش نجاوبوا على الهدف ديال هاد الحصة. j'observe et je comprends ألاحظ وأفهم. j'observe la une et je repère يعني نلاحظ هاد لا une أو الصفحة الأولى من الجريدة ونستخرج العناصر التالية. alors عندي أول حاجة les éléments qui constituent cette page. شنو هما العناصر اللي كتكون منها هاد لا une. alors العناصر اللي عندنا في هاد لا une عندنا أول حاجة لو بوندو واللي كيتضمن العنوان ديال هاد الجريدة، الرقم أو العدد ديال هاد الجريدة وتاريخ الثمن الى اخره. عندنا لا مانشيت هو العنوان اللي كيجي من مور هاد لو بوندو. من بعد عندنا لو فونتر ولا الوسط ديال هاد لا اون واللي كيكون فيه مقالات اللي غادي تكون في هاد الجريده الداخل. وعندنا ليديتوريال او افتتاحيه كيف سميناها اللي كيكون فيها تقديم الجريده والاهداف ديالها. عندنا هنا لو شوفال كنلقاوه احيانا في لا ان دان جورنال سكولير واللي هو عباره على واحد المقاله اللي كتبدا في لا ان وكتنتهي لداخل ديال هاد الجريده. الوغ في الاخير عندنا لو ريد-شوسي. هنا فين عندنا لي روبريك او الميادين اللي كينتميو لهم المواضيع او المقالات اللي عندنا في هاد الجريده المدرسيه. Alors غادي نرجعوا للسؤال الاول les éléments qui constituent cette page. عندنا لو بوندو، لا مانشيت، ليديتو، لو فونتر، لو شوفال، لو ريد-شوسي. بالنسبه لليديتو فكنقولوا ليديتو او ليديتوريال دونك بجوج صحاح. عندنا لو نون دو جورنال او الاسم ديال هذا لو جورنال هو جون كيت بور فو. لو بوبليك اوكيل il s'adresse يعني شكون هو الجمهور المستهدف هنا في هذه الجريده المدرسيه. Alors le جمهور المستهدف هو les élèves. Alors le public auquel il s'adresse ce sont les élèves. La question B, je formule des hypothèses relatives au rôle des titres d'un journal scolaire. Alors هنا غادي ندير فرضيات على الهدف او الدور ديال العناوين في الجريدة المدرسية. Alors هنا كفرضية نقدروا نقولوا je suppose que le rôle des titres est de donner une idée sur le sujet de l'article. يعني كنفترض ان الدور ديال العناوين هو يعطينا فكرة على الموضوع ديال المقالة. La question C, je complète le tableau suivant يعني نملأ الجدول التالي انطلاقا من la une de ce journal scolaire. Alors عندنا la date de parution et le numéro. La date de parution يعني تاريخ صدور هذه الجريدة المدرسية عندنا avril 2016. Le numéro عندنا numéro 2. Les auteurs du journal يعني شكون كتب هذه الجريدة. alors اللي كتب هذه الجريدة هما les élèves أو لا les collégiens يعني التلاميذ. La devise du journal. Le journal ne se vend pas, il est gratuit. La devise يعني الثمن ديال هاد الجريدة وكيف ما كتلاحظوا في لا une فما كاينش ثمن دونك هاد الجريدة مجانية. لو تيم يعني الموضوع ديال هاد الجريدة contre le racisme. كيف ما كتلاحظوا في لا une فالموضوع ديال هاد لو جورنال غادي يدور على لو راسيزم او العنصرية يعني ضد العنصرية. alors les différentes rubriques عندنا poisson d'avril, voyage en provenance, concours, kangourou, attentat Bruxelles. هادو لي روبريك اللي كنلقاوهم في الاسفل ديال لا une واللي تكون عباره عن مواضيع في هاد لو جورنال سكولير. وفي الاخير عندنا لا فالور فييكولي يعني القيمه. في المقابل عندنا l'humanisme, la tolérance. l'humanisme يعني الانسانيه ولا tolérance تسامح. Alors et maintenant la question D, je lis la une et je complète le tableau. يعني نعاود نشوف هذيك la une اللي عندنا في الصفحة السابقة ونملأ الجدول التالي. Alors عندنا les titres, عندنا les types de phrases, la visée et les thèmes. Alors أول حاجة غادي نبداو le premier titre اللي هو vidéo de lutte contre le racisme.
Alors le type de phrase, c'est une phrase nominale déclarative. La visée، شنو هو الهدف من هذا العنوان؟ هو sensibiliser les enfants contre le racisme، يعني نحسسوا الأطفال أو التلاميذ بالأهمية ديال محاربة العنصرية. لي تيم المواضيع هما عندنا جوج ديال المواضيع اللي هما لو راسيزم العنصرية كيف ذكرنا، et la tolérance التسامح. العنوان الثاني اللي عندنا chiffre du mois 11% de la population mondiale n'a pas accès à l'eau potable، يعني واحد النسبة ديال 11% ديال الساكنة في العالم ما كتوفرش على الماء الصالح للشرب. الوغ هنا هاد لا فراز غادي نشوفوا لو تيب ديالها. الوغ هنا عندنا سي اون فراز نومينال ديكلاراتيف، هي جملة اسمية وإخبارية نفس الجملة السابقة. الوغ لا فيزي، شنو هو الهدف من هذا العنوان؟ هو mettre en garde contre la rareté de l'eau potable، يعني هنا عندنا التوعية بندرة المياه. الوغ لي تيم المواضيع اللي عندنا هنا هو لي بروبليم سوسيو، المشاكل الاجتماعية، لاكسي à l'eau potable. كمثال هنا عندنا توفير الماء الصالح للشرب. وفي الأخير عندنا je m'exerce. alors je lis les unes ci-dessous et je complète le tableau. alors عندنا هنا جوج ديال les unes غادي نملؤوا من خلالهم الجدول التالي. عندنا ب أسفل الجدول je lis les titres figurant sur ces unes et j'essaye de deviner la visée des articles à partir de leur titre، يعني نستخرج العناوين اللي عندنا في هاد les unes ونحدد الهدف من هاد العناوين. La question C, je lis les articles et je vérifie le résultat obtenu. هنا غادي تقرأ les articles أو المقالات تابعة لهاد العناوين المشار إليها في لا1، وغادي تقارن بينها أو بين الهدف من هاد العناوين والمضمون ديال المقالة. واخر سؤال سيت ان تيتر دارتيكل كي تا بوكو ماركي، يعني هنا غادي تذكر واحد من العناوين اللي بان لك هنا في هاد لي اون واللي ثار الانتباه ديالك. الوغ هنا غادي نرجعوا نملؤوا الجدول اللي عندنا في هاد التمرين. الوغ نبداو بالعنوان الاول اللي عندنا في لا اون الاولى. الوغ لو تيتر اللي عندنا هنا عندنا توس بلو فور كو تو، يعني احنا كلنا اقوياء من اي شيء. الوغ لو تيب ديال هاد العنوان ديكلاراتيف، علاش؟ لانه اخباري كيعطينا خبر. الوغ لا فيزي او الهدف من هاد العنوان هو لا سونسيبيليزاسيون، التحسيس بالاهميه ديال التعاون. عندنا لا اون الثانيه اللي عندي فوق هاد الجدول فيها لو تيتر كيل لانيمال لو بلو دونجورو. الوغ لو تيب ديال هاد العنوان هو انتيروغاتيف، يعني هاد العنوان على شكل سؤال كنتسالوا فيه كيل لانيمال لو بلو دونجورو، يعني شكون هو الحيوان الخطير. الوغ لا فيزي من هاد العنوان هي انفورماتيف، داكوغ؟ دونك لا فيزي سي انفورماتيف، يعني كيعطينا واحد المعلومه. الوغ هكا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال هاد الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو، وإلا استفدتوا ما تنساوش توضعوا لي لايك وتشتركوا في القناه الا كنتوا جداد، وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.